كما سبق وقلنا في بداية حلقتنا باش نحكيو على الحجامة. الحجامة اللي هي برشا ناس يعرفوها انه طريقة من طرق المعالجة، وهي طريقة أخذت من السنة النبوية الشريفة. اعذروني لغى المليك في حالة ويعطيكم الصحة تبعوا فيه. استخدمها العرب من قبل من أيام الفراعنة وحثنا عليها الرسول صلى الله عليه وسلم، وتستخدم الحجامة إلى يومنا هذا لما فيها من فوائد صحية ووقائية للجسم من جميع الأمراض. اليوم مش نحكيو على الحجامة بالطبيعة مع ضيفتنا أخصائية في العلاج الطبيعي مبروكة المناي. مرحبا بك مبروك. شو أحوالك؟ الحمد لله. شنو أحوالك أنت؟ الحمد لله. أنا شوية هكا القريب متألقة أما لاباس ربي. أول حاجة نحب نعرفها معاك شنو هي الحجامة؟ الفينومين نتاعها كويس يجي بالضبط كيفاش بالضبط؟ الحجامة كما أنت كنت تقول هو طريقة نتاع علاج معناتها يعتمد برينسيبالمون على الكؤوس عن طريق الشفط، معناتها الشفط ومن بعديك فما الشرط اللي هو التشليط. في الحجامة فما أنواع. أول حاجة هي طب تقليدي قديم برشا من عهد الفراعنة كما أنت قلت، ويستعملوه برشا لي شينوا، وبعديك في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام كانت متداولة برشا وكان ينصح بها برشا، وديجا هو كان يعملها ديما في أيام القمرية 17 و19 و21 من كل شهر، معناتها من كل شهر قمري. هذاك علاش العباد اللي تحب تتبع السنة يقول لك أنا ماذا بيا نعملها كان في نهارات هذوكم. باغ كونتر هو الى حد الان ما فماش حتى حديث صحيح مؤكد والا معناتها علميا بروفي اللي هو معناتها الايامات هذوكم بالذات. هما الايامات هذوكم شنو معناتها؟ هما يتبركوا بهم على خاطر نحن خاطر القمره تبدا كامله فوالا هكاك خاطر هذوكم عندها علاقه بالمد والجزر الحكايه. عندها علاقه بالمد والجزر بالنسبه للعباد اللي تمن ياسر بالطاقه الحيويه والحاجات هذوكم الكل. بالنسبه للحجامه الوقائيه بويسكو هي وقائيه وتتعمل مره في العام الى مرتين ماكسيموم، معناتها اللي يعمل حجامه ساعات يقول لك انا كل شهرين نمشي نعمل ولا كل شهر. بالنسبه للحجامه الوقائيه ما تتعملش اكثر من مرتين ماكس في العام. على خاطر ديجا فما سيكل دو سون اللي يقعد 120 جور، معناتها كي نجيو نحسبوها احنا الحجامه معناتها لوبجيكتيف نتاعنا ان باش نخرجوا لو سون نو اكسجينيه كالكريات نتاع الدم الهرمه اللي ما عادش ديجا البدن هو باش يخرجهم يلزموا يخرجهم مي معناتها بطرق اخرى. احنا هذاك علاش نعاونوا البدن بالحجامه باش هكاك يخرجهم ويتنفس وناخذوا الفوائد نتاعها الكل. الفوائد نتاعها كيفاش نجموا نحصروهم؟ والله الفوائد نتاع الحجامه برشا، وهي ديجا فما برشا انواع نتاع الحجامه نحكيو عليهم من بعديك. بالنسبه للفوائد الحجامه اول حاجه بالنسبه اللي عندها ارتفاع في ضغط الدم راهي باهيه برشا على خاطرها ديجا تعدل مستوى ضغط الدم في البدن. بالنسبه للعباد اللي عندهم السكر، بالنسبه للعباد اللي عندهم لي ريسك نتاع الجلطات معناتها اللي ريسك دافيسي، بالنسبه للعباد اللي عندهم الخمول والكسل واللي هما ديما بطبيعتهم تعبين وفاشلين على خاطر هي تنشط الدوره الدمويه. دونك بالنسبه للعباد زاد اللي عندهم الغدد نتاعهم ما تخدمش بالكدا زاد تنشط الغدد. علاش العباد اللي عندها ريتونسيون دوك اللي يبدا في معناتها سورتو توا كي الدنيا تسخن ناس تلقى يدها وساقها والكل يتنفخوا زاد باهيه برشا. بالنسبه معناتها للعباد اللي تحب تنشط معناتها هو ديجا يبدا ديما باخل وكل دونك هي تنشط الدوره الدمويه بالكدا. ممتاز. دونك نرجع مع ضيفتي لليوم اخصائيه في العلاج الطبيعي مبروك المناع ونحكيو على الحجامه. وصلنا لفوائد الحجامه قبل ما نقصوا قلنا فوائدها ما تتحصرش، لكن كان نجم نعدوا اهم الفوائد نتاعها. انا باش نحكي لك على الفوائد الحجامه اما باش نحكي لك على كل نوع وشنو الفائده نتاعو. باش نبداو بالحجامه التجميليه.
اللي هي هذه توندونس تويكا ياسر توندونس، وسورتو بالنسبه للنساء اللي يبداو ياسر معناتها يحبوا يتلهيو بوجههم، خاطر ماك تعرف الوجه ديما هو المرايه نتاع العبد، معناتها من وجهك تنجم تعرف كل شيء. بالنسبه للعباد اللي عندهم لي تاش برون معناتها كلي تاش سورتو من الشمس، من الهواء، من الغبره، من العمر، المش زيد نتاع العمر، مش المش اللي نتولدوا به، لي تاس داكني، لي تراس داكني، خاطر ساعات معناتها واحد يمسها دونك تقعد تخاس، لي بوش هذوما اللي تحت العينين، لي سيغن، لي غيد معناتها افيكاس على الاخر. هما سوسون دي فونتوز اون سيليكون كيما هكاكا، وفما النوع الاخر لي فونتوز هذوما نعملوا بهم دي مساج معناتها ديما فيغ لو سونس دو موسكل، معناتها مش معناتها فما معناتها في اتجاه معين، وديما نهزوا الفوق افيك دي زويل بالطبيعه يكونوا ناتوريل، معناتها نجموا نستعملوا الزيوت سورتو نتاع معناتها لو فيزاج، فما الويل دو روز، زيت الورد ياسر طياره، زيت الجوجوبا، تويك فما زاد زيت القذوم ياسر باهي للي تخاس، معناتها حاجه تونسيه وناتوريل. لي فونتوز هذوما سواء تمشي معناتها دون دي سونتر وتعمل لي سيونس نتاعك، سوا تاخذ كيت معناتها يتباعوا في شويه مش معناتها لي باراميديكال الكل، فما شويه تلقى موجود عندهم، تخليه عندك في الدار ويقعد لك افي معناتها يقعد معك ديما. تستعملوا 12 تستعملوا وحدك معناها. بالنسبه للاستعمال نتاع الحجامه هذايا زاد مش كل يوم معناتها اذا عملت نهار اليوم تعمل لازم 4 ايام تعملش، خاطر ديجا 4 ايام لي في نتاعو يبدا الوجه غوزي ضاوي ولي موسكل اون بونيتا، وديجا حركه معناتها الكولاجين باش يزيد يتصنع اكثر، معناتها مره على بالوقت اللي فهمتيه معناتها بالوقت ديجا كان تشد وجهك تعمل شطر تو تحس معناتها نجموا نخدموا به حتى لي موسكل دو فيزاج، دونك تو تحس معناتها الحوايج بتبدا طايحه تطلع العباد سورتو ساعات فما شكون يعمل باراليزي فاسيال تحس حاجبو يطيح فمو يتعوج، دونك يعاونوا بالكدا حاجه يعاون بها روحه في الدار. واي مراه تنجم ولا حتى راجل ينجم معناتها ياخذوا مش ياسر غالي ويقعد معها ديما في الدار. مش ياسر غالي تقريبا قداش؟ 60 دينار 70 دينار كيت هذا ولا كيت فيه اي كيت فيه معناتها 4 فونتوز 3 ولا 4 فونتوز ويقعدوا معك معناتها فما معناتها لو فونتوز دو فيزاج، فما نتاع العينين خاطر ياسر جيد معناتها باش تدخل بالكدا في العينين، وفما اللي بور لي سيلوليت معناتها بلاصه فيها دي سيلوليت معناتها فيها ماس مسكولير، هذوكم دي فونتوز يكونوا اكبر شويه. مهم ياسر. قلت لي فما برشا انواع. دونك فما الحجامه هذه الاولى الحجامه التجميليه، فما الحجامه المتزحلقه متزحلقه هذوكم لي فونتوز نعملوا بريسيون بالبيستولي معناتها ونعملوا بها كيما المساج، معناتها هو معناتها معناتها الماس مسكولير يتنحى واحنا نعاودوا فوالا كيما هكاكا جوست نعملوا بريسيون كيما قاعده تشوف، ديكو حمارت نعملوا بها كيما لي موفمون سيركولاتوار سورتو في الظهر كيبدا عندنا دي كونتراكتور مسكولير، معناتها ساعات عبد يقول لك كنت مست وتحسني كل حطبه ولا موجوع برشا، ولا لي سبورتيف خاطر ياسر يتعبوا دونك يعملوا دي سيونس كيما هكا ياسر تفرهدهم. هذه تتسمى الحجامه المتزحلقه، نعملوا لا تشريط لا حتى شيء، لا اتو مومون تنجم تعملها ما تقلقش ما فيها حتى كونتر انديكاسيون، بالعكس اون ديغي واحد باش يعمل مساج معناتها ما فيها حتى شيء. فما الحجامه الجافه، الحجامه الجافه اللي نحطوا لي فونتوز في اماكن معينه سولون معناتها لوبجيكتيف نتاعنا، خاطر كيما تعرف مش كيما البوان مثلا ساعات باش نعملوا باش نخدموا على الكبده فما بوان معينه، باش نخدموا على الكلاوي فما بوان معينه، باش نخدموا على لي موسكل سورتو كيما قلت لك هذيك الحجامه المتزحلقه، فوالا هذوما لي بوان كل اورغان في البدن عنده لي بوان نتاعو. دونك بالنسبه للحجامه الجافه نحطوا الفونتوز في البوان هذيك كيف ما هي ونعملوا بريسيون ونخليو لي فونتوز معناتها البلاصه تحمار ما توليش موف، ما يلزمهاش تغمق وتولي موف ولا تكحل، على خاطر اذا كان غماقت معناتها دونك اوتوماتيكمون وقتها يلزمنا نتعديو للحجامه الدمويه اللي هي تشريط. بالنسبه للحجامه الدمويه كما قلنا من بكري تتعمل مره الى مرتين ماكسيموم في العام، وجنسيست ونعاود خاطر فما برشا عباد يطلبوني يقولوا لي عملت الشهر اللي فات وكل شهر نعمل وكل لا. بالنسبه للحجامه هذيك راهو اذا كنت تعملها اكثر من مرتين في العام راهي تولي تضر مش تنفع، خاطر احنا
تولي تاخذ من معناتها الدم اللي باش يولي يخرج، ما عادش باش يخرج الدم الهرم والكريات، يخرج الدم باش يولي يخرج الدم من لي فين اللي احنا البدن يستحقوا، دونك تولي كونتر انديكي. بالنسبه للحجامه الدمويه، بالنسبه للحجامه الدمويه فما زوز انواع. فما الحجامه الوقائيه اللي كما كنا نحكيهم بكري، الناس اللي تبع السنه واللي بالطبيعه اكيد ما فماش حاجه قالها سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام وما فيهاش بعديك حتى علميا تويكا اثبت اللي حتى اللي يعملوا الحجامه الوقائيه راهو فما دي سيلول تتولد، اللي سيلول هذوكم يقتلوا الخلايا السرطانيه اوتوماتيكمون. معناتها هذا تو ديرنييرمون العلم اثبت اللي هو راهي وقايه معناتها الامراض السرطانيه. وفما عبيد حتى شكون معناتها بدالهم ديبي دو كونسير وجربوا الحجامه وفما شكون مشيت معاهم وتفرهدوا وارتاحوا بالكدا. بالنسبه للحجامه الدمويه هذيا، فما الحجامه اللي تتعمل على البدن كامل مره الى مرتين في العام، نحاولوا ناخذوا لي زورغان الكل، لي بوان الكل من الظهر ابارتيغ من الظهر. وفما الحجامه الدمويه اللي تبدا على مرض، مثلا ساعات عبد تبدا عنده مشكله في ركبته، موجوع متقلق ولا مشكله في ظهره، وقتها نعملوا الحجامه الدمويه في البارتي هذيك، في البلاصه هذيك اللي عنده هني ديسكال معناتها يحط في بلاصه فوالا فما في الديسك بالطبيعه هو المختص يعرف لي بوان بالضبط. اما ديجا بعد السيونس تحس روحك فما سولاجمون، في عود باش تقعد تاخذ دي زونتي انفلاماتوار بالطبيعه وقت اللي لازم باش ناخذوا. اما ماك تعرف ديجا عندها دي كونتر انديكاسيون بعديك على المعده، فما عباد قويه على معدتهم متقلق، واللي وفما عباد اللي عندهم امراض اخرى زاد ما يلزمهمش برشا حرابش، دونك نوليو نعملوا لهم نلتجئوا. فما زاد اللي يبدا عنده قلق في الركبه زاد افيكاس على الاخر، في الشوفي، في ليزارتيكولاسيون نتاع اليد. معناتها العباد اللي جربتها ديجا لقاو ريزولتا يصير باهيه. الاعمار الكل تنجم تعمل حجامه؟ الاعمار الكل بريسك تنجم تعمل حجامه. اما قبل السيونس نتاع الحجامه هو سي ان دياغنوستيك يتعمل للمريض كيف باش يجينا، يلزم تشوف له ليتا دو سونتي نتاعو، يلزم تشوف فما امراض شنو عنده، يبداش انيميك، يبداش عنده مشكله في كلاوي، يبداش ولا مشكله في الدم، فوالا. واكيد هذيك حاجه الاولى، لازم نقيس له التونسيون، لازم نقيس له السكر. اذا كان طالعين نوليو نعملوا، على خاطر هو كما قلنا بكري يعدل نسبة ضغط الدم ونسبة السكر في البدن. دونك اللي يبدا ديجا عنده التونسيون طالعة ولا السكر طالع، بالعكس سي كونسيي على الاخر نعملوا السيونس نتاعنا ديجا، بعد نقيسوا نعاودوا نقيسوا في اخر السيونس باش نلقاو ديفيرونس، معناتها باش نلقاو ديجا عاود هبط لنا. بالنسبة للعبيد اللي ديجا طايح معناتها سورتو في السكر يبدا اقل من جرام راه اوتوماتيكمون ما يعملش، اقل من جرام سكر ما يعملش، يرجع مره اخرى وقت اللي يبدا الليتام تاعو خير. اي فوالا، على خاطر زيد هو معناتها يبدا طايح ونزيدوا احنا نطيحوه، نجم الله لا يقدر يدخل معناتها تزيد تصير له دي كومبليكاسيون اللي احنا ماذا بينا من نتجنبوها. بالنسبه لبرشا عباد مش في بالهم اللي كي تمشي تعمل حجامه على قد ما يخرج دم على قد ما يكون باهي. هذه راي افكار غالطه. راهو مش الكونتيتي نتاع الدم اللي تخرج هذيك هو راهو السيني نتاع السيونس مشيت بالكدا ولا خرج برشا دم يفرحوا. لا كل هذيك كل انسان وكيف معناتها مش دمه، كل انسان قداش عنده دي توكسين يلزمهم يخرجوا. انت وليتا دو سونتي نتاعو مش كيما عبد سبورتيف وكل شيء، مش كيما عبد ديجا هو ضعيف وماغر وانيميك والكل. دونك راهو غلط اللي يقول لك على قد ما نخرج لي دم دونك راهو معناتها بلوز افيكاس. حاجه اخرى فما عباد تويكا كي تمشي تعمل الحجامه يعرف اللي العقليه هذه موجوده، يعملوا لهم في التشريط معناتها تشريط عميق احنا نسميه، والخط يكون طويل. راهو هذيك زاد دي كونسي خاطر باش يخرج لك صحيح برشا دم، اما من بعديك مش هذاك الدم معناتها باش يخرج الدم اكثر من اللي احنا حشنا به، وبعديك باش يخليك انت حتى كي تكمل الحجامه ثم الدم باش يقعد خارج وحده ما كتراسل. ولا صحيتك معناتها باش تراسينا في مشاكل اخرين احنا في غنى عنها. دونك ماذا بينا نعملوا التشريط نتاعنا الخفيف المعتدل. لازم العباد تفهم اللي راك باش تمشي تعمل سيونس ما تحاولش باش تلوج على اكثر دم، معناتها راهو مش راهي معلومه فوالا راهي معلومه غلطه. وزيد من بعديك تقعد لك تراس يسر كبيره معناتها وتقعد معك برشا. بالنسبه للحجامه الدمويه للعباد اللي تعمل
يسالوا ياسر على تخاس، تقول لك انا باش تقعد لي، راه ما تقعدش مده طويله، معناتها من جمعه الى 10 ايام تتنحى اوتوماتيكمون. خاصه كي تبدا في بلاصه مش باينه، دونك ما تصورش كي نتقلق. ليه حتى كي تبدا معناتها حتى في بلاصه مش باينه راهو تقعد. فما عباد ما تحبش في بدنها يقعد تخاز، راهو ما تبقاش تراس بالعكس. وبالنسبه للحجامه التجميليه في الوجه تخلي تراس؟ لا بخاطر لي فونتوز هذوما سيليكون ما تخليش تراس، ديجا سوبل ياسر على البدن ونخدموهم افيك 18 معناتها ديجا بالزيت. سوف كو كيما قلنا هكا لي بوان، وعندنا ليسونس اللي نخدموا فيهم. معناتها ساعات عبد راهو كي نخدموا بالسونس غالط راهو يزيد معناتها يزيد يقوي لي غيد مش ينحيها. فهمت؟ فماش قلق اللي اما سورتو على لي غيد معناتها لي موسكل في عود يتكبسوا يوليو يزيدوا يترهلوا معناتها يترهلوا فوالا اللي هو هذاك علاش احنا مش دونك لازم يصيروا عند مختصين دو بريفيرونس، سينو ينجموا ينجم حتى يمشي يعمل اون سيونس وياخذ معناتها يكبتي كيفاش ليسونس والكل، دونك ينجم يعود يعملها وحده في الدار. مهم ياسر. بالنسبه زيد حاجه اخرى اللي بوفيت شالور، ساعات عبد يقول لك عندي فواره، راهو الفواره الريزولتا نتاع الحجامه ايميديات، معناتها تكمل السيونس نتاعك منها تحس 80 درجه معناتها كومبليتمون ديفيرون شنو معناتها ليتا نتاعك قبل وبعد. معناتها راي الحجامه فيها برشا فوائد، معناتها كان نقعدوا نحكيو على الفايده نتاعها الغدوه وما نكملوش. دونك العبيد اللي عندهم سورتو مع لاج دو مينوبوز نسيك يبداو يكبروا شويه في العمر، عندهم كي يقول لك ديما عندها الفواره راهو انديكي على الاخر. وزاد العبيد اللي عندهم مشكله في الغده زاد تصير لهم التيرويد سواء بخيله ولا ناشطه، راهو تفرهد منصوح بها منصوح بها تفرهد بالكدا وتخليك ديما ناشط، خاطر ديجا هذوكم ديما عندهم لي تعرف ديما يفشلوا فيه ساعه ديما دايخين، دونك راهي تعمل ريغوليراسيون، دونك راهي طياره على الاخر. مره في العام يكفي؟ مرة في العام، مرتين ماكسيموم. مرتين ماكسيموم العمر الكل. المهم يمشي يعملها عندها اهل اختصاص يكون خير. عاده من العادات الايجابيه اللي وصى عليها الرسول صلى الله عليه وسلم واثبتت علميا النجاعه نتاعها. شكرا ليك، مبروك. المناعه اخصائيه في العلاج الطبيعي، يعطيك الصحه.